الصبغه مضره للست الحامل؟ هي صبغة مضرة فعلا للست الحامل، بس إذا هي استخدمتها في أول شهور الحمل بتاعتها، أول شهور اللي هي بتقول من أول يوم حمل لحد 5 شهور أو لحد 6 شهور. بس من بعد الشهر السابع تقدر تصبغ، ده لو هي بتستخدم صبغة فيها أمونيا. بس إذا هي بتستخدم صبغة ما فيش فيها أمونيا، من أول يوم حمل تقدر تصبغ شعرها عادي. إذا هي واحدة ما بتصبغش شعرها وبتفتح بس لون شعرها من غير ما تخلي البرودكت أو المنتج اللي هي بتستعمله يلمس فروة الراس، تقدر تعمله من أول يوم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.